عسلامة ومرحبا بكم مرة أخرى في يوميات نوسة، ومرحبا بكم في الصيف ويوميات الصيف وجو الصيف. خارجين اليوم للشارع التونسي باش نسألوا الأولاد: كي تفيق بصاحبتك اللي هي يطلع صاحبك متحول جنسي، شنو تكون رد الفعل نتاعك وشنو يكون موقفك؟ برا نمشيو للشارع التونسي ونشوفوا شنو رايهم في الموضوع هذا. شنو رايك؟ انت نهار تصوحب طفله وتخرج معاها وترندفها وكل شيء، وفجاة تشلق بها اللي هي متحول جنسي، اللي هي راجل. لطف يا صاحب، اللطف. به هما قالوا الكورونا ça y est. رأيي في الموضوع هذه حكاية عادية، ما فيهاش حاجة grave على الآخر و normal يعني. normal، حالة عادية. تنجم مثلا تصاحب طفله ومن بعد مده تكتشف اللي هي طفل متحول جنسي، عادي؟ ميسالش، فما حتى مشكل. شو شو، انا تو ننقل في كلامك انت، من بعد نعطي رايي. شنو نعمل؟ بالطبيعة تريح، هذيك اول حاجه. تكور بيه ولا بيه؟ الزوز، بيه وبيه. بيك ولا كي بيه يبدا ولا ماكيج نكور بيه، وكي يبدا نكور بها، وكي يبدا مش ماكيج نكور بيه. هو برز ديما يجيك مكياج و talon وكل شيء. نكور بها. تحكي بجدك؟ والله مالا كيفاش؟ كمل normal عادي، نقعدوا مع بعضنا اصحاب و simple amis. simple ami، انت معاها في relation pour de bon، راه من بعد في ال relation هذيك اكتشفت اللي هي متحوله جنسيه، متحول جنسي اللي هو طفله، انت لنا شنو تعمل؟ حالة عادية، حالة عادية نوسة، ما فيهاش حاجة grave على الآخر هذيا. انت تكمل معاها؟ نكمل معاها، oui، نكمل معاها. كم معاك شنيا؟ كصديقة، كصاحبة، كأخت، كأخو، ككل شيء. انا معك، اما quand même تعرف. كيفاش تعرف؟ اكيد انت تو باش تعرف البنية ولا باش تصير relation بين زوز، automatiquement معناها انت فاهم روحك من الاول، معناها est-ce que انت تلعب ولا sérieuse الحكايه. كان sérieuse باش تعرفها اكيد. بحي كيفاش تعرف؟ هي مش à ce point معناها واحد باش تعدي له كي راجل وباش تعدي مرأة، لا لا، quand même معناها واحد يعرف شنو. باهي، شنو تكون ردة فعلك؟ موقفك. ربي معك اكيد، هو معناها ربي معاها ولا معاها؟ معاه هو plutôt، مهما باش يعمل باش يبقى ديما نكرر معناها. برشا، اي موجودين. وما عندكش، ما نعرفش يعني شنو رايك، شنو هي على الحيط، ما تجيش موضوع جنب. يعجبك انت مثلا تو راجل يولي امراة ومرة تولي راجل؟ شنو نعمل؟ مش كمل كاو كاو كملش. ولا الواحد يبقى طول عمره célibataire وقت اللي الصاحب ينقدم الفيس. لا، ما نعرفش تحت. حسي لما في الصدور ما شنو هي المحط اللي تحطيت فيها هذه؟ مش باش نعمل خويا، مش تعدى خويا، صلي ركعتين وروح للدار. سامحني، المثلي تلقاه في الصحافة، المثلي تلقاه في الشرطة، المثلي تلقاه طبيب، المثلي تلقاه يخدم حاجة كبيرة، فهمت؟ يعني ما نجيوش توا نقولوا منها تكلموا في الليل تقولوا يجاني، ومنها يوم غدوة تقول قوم لود وما نعرف شنيا. ضربين لغة ذي عندي أنا، ضربين لغة هذه الكل عندي أنا، ضربين لغة. المهم انت تقبل وتعرس بيه؟ نقبل ونعرس به، ما فما حتى باه. مشكل وحاجة. بيه ولا بها؟ بيه وبها. Bon، نحاول اني ناخذ الامر بجديه، ما نتصورش انه اذا كان مش تخرج مع واحدة ولا واحد، على الاقل هو يعترف، هو معناه يقول لك، يصارحك. بها وصار. هيك هو، ما هو صارحني، يرحم والديك. كل واحد حر في رأيه، ومعناها ما نجمش نكمل معاك، سامحني. تكمل معها عاد. نكمل معاها، voilà، كهو معناها. كهو. كهو. وانت شنو تكون ردة فعلك؟ ندور هكا شوي. انا هاي. نبدا عليه، نقول له عليها. اخطاني، ما عادش تدور بيا. تخطاك. اي، تخطاني، ما عادش تدور بيا وما عادش تكلمني وما ما تتصدمش شيء؟ اي، نصدم، اي طفله اصلا باش تصدم. كما صار اللي في يعني ما يعني اللي في كندا انتحرت، علاش؟ سايبوهم خلي يعيشوا. صار طفله ولا طفل؟ صار طفل. واسمه شنو؟ ما نعرفش شنو اسمه، ما كملش. اليوم هبط لي extrait déjà صاحبي هبط وما كملش يعني الموضوع، mais خليهم يعيشوا. قولها اسمعني برجولية باش نحسب روحي. اسمعني ولا اسمعني؟ اي، اسمعيني، اسمعيني برجولية، اني فقت بيك، اما مش نحسب روحي ما في باليش، لا نعرفك لا تعرفني، OK. Bébé. Bye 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 bye. الراجل راجل والمراة مراة، ومحلينا كل واحد بطبيعته راه، وكل واحد عنده سحر سبحان الله، كما l'empreinte معناها مختلفة على اي انسان اخر. شكرا. شنو ردة فعل؟ شنو ردة فعلي؟ لا قوي عليا صاحبي الحكاية، نشكي بها الربي انتو، نشكي بيه.